السلام عليكم. في هاد لا فيديو غنشوفو لا ريزوليسيون ديال لي زيكواسيون لي زينيكواسيون غرافيكمون. زعما نشوفو يكون عندنا لو غراف دي فونكسيون اف ولا جي مثلا، ونحاولو نشوفو كيفاش نحلو غرافيكمون لي زيكواسيون اف دو اكس ايكال ا او بيان اف دو اكس ايكال جي دو اكس. دونك عندنا هنايا في هاد ليكزامبل اف و جي دو فونكسيون ديفيني سور لانترفال -2 6 -2 6 défini par la courbe ديالو. دونك حنا فاش لا فونكسيون اما تكون عندنا لا كورب، دونك راه لا فونكسيون كتكون ديفيني بلا كورب، بمعنى راه عطاتك لا كورب راه كاينه فونكسيون وحده اللي عندك لا كورب، او بيان بدا باغ ليكسبرسيون الجبريك. دونك هنا عندنا لي فونكسيون ديفيني باغ سي كورب. La question c'est de résoudre les équations suivantes graphiquement. Donc la première question f de x, la première équation il y a f de x égale à 3. Donc la courbe ديال f de x ديال f هو هذا سي f. لا كيسيون كتقول لك فوقاش f de x غتساوي 3. حنا كنعرفوا كيفاش كنقراو الجرافيكمون ديال كورب. دونك هنا تيكون x وهنا في لاكس ديزوردوني كتكون f de x. دونك شنو عندنا هنايا؟ ها واحد ها جوج ها 3. دونك خصنا نشوف فوقاش f de x كتساوي 3. فوقاش كتساوي 3؟ عندنا دو بوين، عندنا هادي 4 وعندنا 5. دونك غنجيو هنا هاهي 3 هنا تشوفوها في هاد لو شيما، عندنا 3 هي هادي. دونك كنديرو لاكس هاد لا دغوات اوريزونطال، لانترسيكسيون ديالو مع لا كورب عندنا دو بوين 4 و 5. دونك هادشي لونسومبل سوليسيون هي 4 و 5. دونك هنا ممكن ديرو بوز وتقراو هاد شنو مكتوب هنا. بالنسبه ليكواسيون اف دو اكس ايكال 1 نفس الحاجه، غنمشيو غنشوفو واحد هو هذا، غنطراسيو لا دغوات كي باس باغ 1 et qui est en parallèle avec l'axe des abscisses. دونك ها هو مرسوم هنا بلورانج. غنشوفو لانترسيكسيون مع لا كورب، كيتقاطع مع لا كورب في هاد لو بوين وفي هاد لو بوين وفي هاد لو بوين. دونك عندنا هنايا تقريبا، دونك نقدر نسميوها او نعطيوها شي قيمه متيهمش، المهم خصها تبان غرافيكمون نبينوها اليوم. دونك عندنا هنايا ناقص 1.5 وعندنا 3 وعندنا 5.6. دونك بالنسبه للبي عندنا 3 سوليسيون، ناقص 1.6 و3 و 5.6. troisième équation عندنا f de x égale à 4. دونك ها هو 4 كنتراسيو لا دغوات كنشوفو لانترسيكسيون ما كيبقاش اصلا هو لا كوب. دونك معمر f de x غتساوي 4، باينه f de x راه صغر من 4، وبالتالي لونسومبل سوليسيون هنايا هي لونسومبل فيد. السؤال الثاني قالك الي دي كورب ريبريزونطاتيف دو f et g résoudre l'équation f de x égale à g de x. دونك هنايا خصنا نقراو f de x و g de x بجوجهم في لاكس ديزوردوني ونشوفو فوقاش كيتساواو. شنو كيتساواو؟ بمعنى فوقاش كيتقاطعوا. دابا هاد لو بوين هنايا راه هنا فهاد لو بوين راه ليماج ديال راه جي و اف كيساويو بجوجهم زيرو. دونك لا بروميير سوليسيون هو هاد لابسيس هذا، دونك هو ناقص 1. غنمشيو لو بوين هنايا، عرفتيني هنايا هاد لو بوين 3. لو بوين 3 راه اف 3 هي 1 و جي 3 حتى هي 1. دونك راه مساويين. دونك عندنا حتى هاد لو بوين راه سوليسيون. عاوتاني هاد لو بوين فين كيتقاطعوا هنا حتى هي 5. دونك بجوجهم كيتقاطعوا جي 5 و اف 5 بجوجهم كيساويو 3. دونك لي سوليسيون ديال ليكواسيون f de x égale à g de x هما -1 et 3 et 5. هما هنا -1 3 et 5. غتشوفوهم هنا ولا لهيه بجوجهم نفس الحاجه. هذا بالنسبه لي سوليسيون. دابا نشوفو لي زينيكواسيون. لي زينيكواسيون حتى هو نفس الحاجه، عندنا دي كوب وعندنا خصنا نشوفو لي سوليسيون f de x كبر من 3 و f de x صغر من 2. دونك قال لك اسيدي هو f de x فوقاش تكون كبر من 3. ها هي 3. كنجيو نشوفو في هذا الشيء محسن. ها 3 كنتخاسيو
لاكوب هاد لادغوات هنايا، هنا فين كتساوي 3 في هاد لي دو بوان. دابا هو شنو خصو؟ فوقاش تكون كبر من 3، يعني فوقاش ليماج كتكون في هاد كبر من 3، من 3 للفوق. كنلاحظوا بلي كتكون من هنا حتى لهنا لاكوب كتكون فوق هاد لادغوات. دونك بالنسبه للمعادله الاولى لي سوليسيون عندنا هما من لانترفال ولا سيغمون 4 5 يكون فيرمي، حيت عندنا هنايا سوبيريور ايكال. بالنسبه لينيكواسيون الثانيه اف دو اكس ستريكتومون انفيريور ا 2، ها هي جوج. دونك غنشوف فوقاش غتكون صغر من جوج. نفس الحاجه هنايا، ها هي جوج تراسيو لا دغوات، ونشوف فوقاش لاكوب غيكون تحت هاد لا دغوات هادي، تيكون من هنا حتى لهنا. ابخي كينقص هاد لابارتي وكيمشي هنايا. دونك عندنا من موان 2 حتى ل 3.5، ومن 5.3 حتى ل 6. بما ان عندنا لي نيجاتيف ستريكت، دونك خصنا هاد لي بوا فين كيكون تساوي نحيدوهم. دونك خصنا نحيدو ناقص جوج، نحيدو 3.5 ونحيدو 5.6. دونك اس غتحيد من هاد لي بوان هادي وهادي و6 تبقى داخله ما فيها حتى مشكل. السؤال الثاني عندنا اف دو اكس فوقاش تكون صغر من جي دو اكس. اف دو اكس صغر من جي دو اكس نفس الحاجه ثاني، يعني فوقاش لاكورب ديال اف غيكون تحت لاكورب دو جي. ها لاكورب دو جي، ها لاكورب دو اف، فوقاش غيكون؟ ها لاكورب تيكون هنا، فهاد لابارتي كامله لاكورب ديال اف تحت لاكورب دو جي. كتشوفوها في هاد لاشيم هنايا، هنا لاكورب فين كتكون لتحت. دونك لو سوليسيون ديال لينيكواسيون الثانيه هو من ناقص 6 حتى ل 3، من ناقص جوج حتى ل 3 عندنا انفيريور ايكال. دونك هنا تكون سيغمون فيرمي، هنايا فيرمي وهنا فيرمي. هنا غنشوفوا واحد التيب ديال ريزولوسيون ديال لي زيكواسيون غرافيكمون. هنا عندنا اكس او كاري. اكس او كاري معروفه لاكوب ديالها كتكون بارابول بهذا الشكل هذا. خصنا نشوفوا واش تكون كبر من 3. غنشوفوا هاي 3 عندنا هنا فين تيكون تساوي موان غاسين 3 بلس غاسين 3 فين يكون تساوي. ودونك غتكون فوقاش تكون فوق تكون كبر من فوق من هنا وفوق منها هنا. دونك اس من موان لانفيني حتى لموان غاسين 3، ومن غاسين 3 حتى بلس لانفيني. عاوتاني عندنا واحد على اكس صغر من جوج، لاكورب ديال واحد على اكس هو هذا ايبربول. فوقاش غيكون صغر من جوج؟ كنطراسيو جوج هي هادي. فوقاش غيكون لاكورب تحتها؟ دونك غيكون تحتها في هاد الجهه كامله من موان لانفيني حتى لزيرو، حيت زيرو ني با لا فونكسيون ني با. ومن زيرو لواحد على جوج غتكون لاكورب الفوق، دونك ما كاينش. ولكن من جوج لبلس لانفيني كاين، من واحد على جوج بلس لانفيني كاين. دونك اس غتكون هي موان لانفيني زيرو، واحد على جوج بلس لانفيني. بالنسبه لغاسين كاري صغرى من جوج، لاكورب ديال غاسين كاري هي هادي. فوقاش غتكون لتحت؟ غتكون من هنا حتى لهنا، وهاد لو بوان راه هي ها جوج فوقاش يكون تساوي في بوان 4. دونك هنا غتكون صغر من غتبان لي. دونك لونسومبل سيليسيون هي من 0 حتى ل 4. دابا هادو راه ساهل كنعرفكم تعرفوا تخرجوهم الجبريكمون، ولكن مزيان تشوفوهم حتى جيومتريكمون واناليتيكمون. من بعد تشوفوا واحد التمارين، كاين هذا وهذا، تحاولوا تخرجوهم ومن بعد نشوفوا السوليسيون ديالهم. يلا السلام عليكم.